خواتاتي العزاز، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اخوتي كي دايرين مع الصحه؟ مبروك النجاح للوليدات، كاع اللي نجحوا لوليداتهم مبروك ليه بزاف بزاف، والله يكمل عليهم بالخير يا ربي. واللي باقي ما سمع النتيجه الله يجعل ربي يفرحوا ويسمعها ان شاء الله يكون بخير وعلى خير. والمهم اخوتي كما كنقول نبدا بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. خوتي العزاز، راني توحشتكم بزاف بزاف، وكنسلم عليكم اخوتي كاملين، وكنقدم تحيه خاصه للناس اللي في الدول الاوروبيه كاملين، وكنسلم على خوتي اللي في الدول العربيه كاملين، وكنقول لهم تحيه خاصه مني، وكنقول لهم الله يسهل عليكم، الله يفرجها عليكم، وان شاء الله تجيو لعند العائله ديالكم وتكونوا بخير وعلى خير، دوزوا العطله ان شاء الله وانتم فرحانين. والمهم اخوتي باش ما نطولش عليكم، الله يجازيكم بخير والله يفتح لكم باب الخير، تبقاو تعاونوا معايا في القناه ديالي، الله يجعل ربي يفرحكم، وتبقاو تبارطاجيو ديال الفيديوهات وتفرجوا فيهم وديروا لي لايك وديروا لي الملاحظات لي كومونتير، الله يجعل ربي يفرحكم كاملين يا ربي. المهم بمناسبه اقتراب العيد الكبير ان شاء الله كيكون عندنا اللحم الغنمي موجود الحمد لله، وكنحاولوا نديروا واحد الشهيوات. المهم من ضمن هاد الشهيوات اللي بغيت ندير اليوم انا هو ندير الطاجين بالغنمي بالملوخيه والشفرجل، وكنتمنى اخوتي تجربوه راه كيجي زوين، وان شاء الله يعجبكم وتقولوا لي الراي ديالكم. وعلى بركه الله غادي نبدا وغادي نوريكم المقادير اخوتي. بسم الله. كما كتشوفوا اخوتي على بركه الله، دابا غادي نوريكم المقادير ان شاء الله. عندي هنايا اللحم ديال الغنمي، انا اختاريت هادو ديال الضلوع، كل واحد يدير اللي بغى، الطرف اللي يعجبو في هذا يديرو ماشي مشكل. راه غسلته شويه. عندي بصله هنا مشلضه ها هي، وعندي الشفرجل. هاد الشفرجل انا كنت مصايبه ودايراه في الكونجيلاتور لان هاد الوقيته دابا ما كاينش. عندي هنايا جوج مطيشات اخوتي محكوكين ها هما، وعندي الملوخيه. هاد الملوخيه راها صغيوره، هذه كتسمى الملوخيه البلديه، المهم راني مصاوباها. عندي المعدنوس دقه هو والثومه، وعندي في العطريه خوتي كنديروا الملحه والتحميره والسكينجبير والخرقوم والبزار وزويته بلديه. وان شاء الله غادي داك الشفرجل غادي ندير له واحد شويه د القرفه وشويه د السكر غير شويه. المهم انا غادي نبدا الطريقه اخوتي على بركه الله وانتم معايا. خواتاتي العزاز، كما كتشوفوا دابا تبارك الله انا جبت الطاجين ديالي. فاش غادي نطيب هذه الوصفه؟ بسم الله على بركه الله، اللهم يسر يا ربي. دابا كندير اخوتي شويه د الماء هو الاول بحال هكا، وكنرمي فيه شويه ديال التحميره غير نص معلقه صغيره، حيت غادي ندير شويه د العطريه في ديك لاصوص د مطيشه. كندير نص معلقه صغيره د سكينجبير ونص معلقه ديال الخرقوم ومليحه، راكو خلاص غديروا القياس ديالكم. وكندير شويه د البزار غير شويه. كنجيب اخوتي ديك المعدنوس والثومه اللي دقه، كنرمي واحد شويه منه بحال هكا. بسم الله. دابا غادي نخلط هاد العطريه، نخلطها مزيان تتخلط. كنجيب اخوتي هاد اللحم كنبقى نرمي عليه هاد العطريه بحال هكا. كاين اللي كيبغي يقلي اللحم، انا ما غاديش نقليه، غنديرو نيشان يطيب
حيت هادو غير دوك اللي كيتسماو الضلوع، يعني ما يحتاجوش. الا كان دوك الطروفه الكبار ممكن تقليوهم شويه. دابا تبارك الله العيد الكبير راه جاي ما شاء الله، الله يوصلوا على خير ويوصلنا ليه يا ربي على خير. غنديروا الشهيوات ان شاء الله ونفرحوا يا ربي ونتمنوا يكون كلشي بخير وعلى خير. هكا دابا ها نتوما كما كتشوفوا انا قديت هاد اللحمه ديالي فوق هاد الطاجين هكا مع العطريه صافي. دابا ان شاء الله اخوتي غادي نجيب البصله، غنجيب هاد البصله وغنقبها هكا. راه هادشي تبارك الله غادي ياخذ الوقت في الطياب وكلشي ما شاء الله غيتقلى ويطيب. كنزلعها بحال هكا اخوتي. هاد البصله هي الاولى. المهم انا هذه هي الطريقه اللي مولفه كندير، انا قلت نشاركها معكم هكا. دابا اخوتي غادي نجيب هاد الطبسيل د المطيشه على بركه الله. نحاول نكبو في هاد الطبسيل الكبير وغادي ندير له شويه د العطريه. هاد المطيشه غندير لها شويه التحميره، نتمنى اخوتي تكون كتبان. شويه السكينجبير غير شويه بحال كتكملي العطريه د الطاجين. شويه د الخرقوم وشويه د الملحه. وكنجي اخوتي لهداك المعدنوس اللي بقى لي مع الثومه، ها هو كنخلطها بحال هكا. هاد العمليه كدار على حساب ديك الملوخيه كتجي زوينه. ممكن ديروا واحد الطرف د الحامض مصير في الوسط ديال اللحم، واللي ما بغاش ما يديرش، راه مطيشه كافيه. ممكن تزيدوا واحد شويه د مطيشه د الحك ماشي مشكل. المهم انا كندير غير هادو. لا تبارك الله هاد المطيشه البلديه كتكون حامضه بارك. كنجيب هاد الملوخيه. هاد الملوخيه راني منقياها تبارك الله وغسلها بشويه د الملحه. في طريقه التنقيه راه ساهله، راه ما صعيباش، هي شويه كتبغي الخاطر لانها صغيره. المهم كنحاول نستفها هي هكا. هانتوما كما كتشوفوا اخوتي هكا بحال هكا. دابا صافي لان غادي نجيب هذاك الشفرجل. دابا اخوتي غادي نشد انا الشفرجل وندردر عليه واحد شويه ديال القرفه، غير شويه بحال هكا. نعاود نقلبو غير بحال كتهرسوا له ديك الحموضه عاوتاني هو هكا. واللي بغى يعسلو بوحديتو ويديرو يعسلو ماشي مشكل. واحد شويه غير شويه هكا ديال سنيده. هانتوما وكنبقى نستف هاد الشفرجل هكا. المهم كتستفي في الطريقه اللي مساعداك. الملوخيه كتجي الفوق وهو كيجي في الجناب. خصنا يدور الشفرجل على الطاجين كامل. المهم انا هذا هو القياس اللي عندي، انا درتو. بحال هكا خوتي. ما وريتكمش كيفاش كنقي الملوخيه، ولكن هي راه ساهله
الطريقه ديالها راه ما صعيباش. ها نتوما انا نوريكم وحيده بالزربه، يعني سهله. كتشدي هاد الملوخيه بحال هكا، كتجي لهذا الراس وكتبقاي تدوري عليه بحال هكا، هي من الجناب هكا باش ما تبقاش تخرج لهاديك الماده ديالها، وكطيري شويه هكا في الراس بحال هكا، وكتجي شويه هنايا وصافي. وخلاص هنا كنبقاو نجروها بالموس على ود ديك الشوك اللي كيكون فيها، ولا كتحكيها بشي شيته صافي اخوتي. المهم دابا على بركه الله، دابا كملنا الطريقه ديال الشفرجل. كنجي اخوتي لهاد لاصوص د مطيشه اللي انا درت العطريه، وكنحطها هنايا. كنحاول نحطها واحد شويه هكا. نقدر اخوتي ندير بحال دابا هكا رشيشات هكا، ها ماشي مشكل، باش هاد الشفرجل يدخلوا الماده ديال المطيشه حتى هو. ولكن الاساس هي الملوخيه، هي اللي خصها تاخذ هاد المطيشه. غير جربوا اخوتي هاد الطريقه، راه كتجي تبارك الله زوينه. صافي من بعد راه ملي يطيب، راه هاد المطيشه غادي تنزل لداخل، فهمتوا؟ راه غتنزل باش غتشربها هاد الملوخيه. صافي ساهله اخوتي هاد الطاجين، ما فيهش صعوبات بزاف كاع. بصيله، جوج مطيشات، شويه د الملوخيه، الحمى والعطريه، صافي. دابا اخوتي غادي نحاول نخوي واحد شويه زويته بلديه هكا، حيت هو راه فيه الشحمه ديالو، ما نكتروش. صافي دابا ان شاء الله اخوتي غادي نردو يطيب، ومن بعد نوري لكم النتيجه. ونتمنى اخوتي ان يعجبكم وتشجعوني، الله يفاجئ عليكم يا ربي. دابا اخوتي غادي ندي نشعلو البوطه، ولكن البوطه تكون منقوصه، يعني ما تكونش مجهده، يطيب على خاطر خاطرو، باش داك اللحم كيطيب غير بشويه عليه. خوتي خواتاتي العزاز، من بعد ما طاب الطاجين تبارك الله، انا غادي نوريه لكم. بسم الله ما شاء الله يا ربي. ها نتوما خوتي كتشوفوا كيما جا، راه ما شاء الله طاب. دابا تبارك الله هاد الملوخيه راه طابت، ها هي هاد الشفرجل، الحمى، كلشي دابا تبارك الله طاب. ايوا المهم اخوتي كنتمنى يعجبكم وتصاوبوا الطريقه اللي كندير، راه كتجي تبارك الله زوينه، كتجي معسله ما شاء الله. والمهم اخوتي كنتمنى لكم الصحه والسلامه وطول العمر يا ربي، وكل ما تمنيتو كل الخير يا ربي، ودوزوا العيد وانتم فرحانين ان شاء الله يا ربي مع وليداتكم ومع العائله. وكنقول لكم اخوتي تبقاو على خير، وما تنساونيش اخوتي في القناه ديالي، الله يسهل عليكم، راني كنبذل واحد المجهود وكنتواصل معكم غير باش اخوتي تعاونوا معايا. الله يجعل ربي يفرحكم ويسهل عليكم ويفرح لكم الوليدات ديالكم. تبقاو تبارطاجيو ليا الفيديوهات، وحتى اللي ما كانش مسالي غير يطلق الفيديو ويخليه خدام. الله يجعل ربي يفرحكم كاملين. والمهم اخوتي سمحوا لي الا شهيتكم في الطويجين، وكنقول لكم تبقاو على خير وفي امان الله ان شاء الله يا رب.